ينبغي على المسلم أن يصاحبه حسن الظن بالله في كل تعبداته، وأوضح ذلك، ينبغي أن يصاحبه حسن الظن بالله تبارك وتعالى في كل تعبداته. مثلا إذا دعوت الله فأحسن الظن بالله وتذكر قول الله عز وجل وقال ربكم ادعوني أستجب لكم، فأحسن الظن بالله أن يجيب دعاءك وأن يحقق رجاءك وأن يعطيك سؤلك. إذا كنت مذنبا ومقصرا أحسن الظن بالله، لا تستولي عليك الذنوب والمعاصي والآثام وتقول ذنوبي كثيرة ويستولي عليك اليأس والقنوط، لا تكن كذلك، أحسن الظن بالله وأنه سبحانه يغفر الذنوب مهما عظمت ومهما كثرت، وهو القائل جل وعلا وقال ربكم ادعوني أستجب، نعم، وهو القائل سبحانه وتعالى قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. إذا أيضا قلت ذات يدك وحاجتك أحسن الظن بالله وأنه واسع الفضل وأن خزائنه ملأة وأنه عظيم المن، وقل هذا لقصور في أو رحمة بي أو لطفا بي، أحسن الظن بالله سبحانه وتعالى في حال فقر الإنسان وقلة ذات يده يحسن الظن بالله، يحسن الظن بالله بأنه واسع الفضل وأن فرجه قريب وأن تيسيره قادم وأن الرزق بيده، وأن ويصبر أيضا على قلة ذات اليد ويقول هذا من لطف الله بي وإرادة الخير بي، يحسن الظن بالله جل وعلا. في كل مقام من مقامات الدين ينبغي أن يستصحب المرء حسن الظن بربه ومولاه. إذا كان الإنسان مريض يحسن الظن بالله، اللهم رب الناس مذهب الباس اشفي أنت الشافي لا شفاء إلا شفاءك، انظر قول إبراهيم الخليل وإذا مرضت فهو يشفيه، يحسن الظن بالله أن يشفيه ويلجأ إلى الله ويدعوه، لا يقول عن مرض من الأمراض هذا مستعصي ولا يمكن، أن أحسن الظن بالله أيا كان المرض، وثمة أمراض تعد مستعصية ولجأ من أصيب بها إلى الله صدق مع الله أحسن ظنه بالله سبحانه وتعالى ومن الله عليه بالشفاء، ومن الله سبحانه وتعالى. والقصص في واقع الناس والحكايات في هذا الباب كثيرة جدا. فينبغي أن يكون العبد مستصحبا حسن ظنه بربه سبحانه وتعالى في كل مقاماته، في كل مقاماته وفي كل أحواله. وكما قدمت أيضا هذا الحسن في الظن بالله سبحانه وتعالى راجع إلى حسن المعرفة به وبأسمائه وصفاته ورحمته وكرمه وإحسانه وجوده وفضله إلى غير ذلك من أسمائه الحسنى وصفاته العليا. قال وعرف نفسه، وعرف نفسه، إذا كان عندك اتهام في قضية ما اتهم نفسك، اتهم نفسك التي ركبت على الظلم والجهل، إنه كان ظلوما جهولا، فإذا كان ثمة قصور أو خلل أو نقص أو لا تتهم ربك، اتهم نفسك، اعرف نفسك أنك ظلوم وجهول وأنك مقصر، قل هذه ذنوبي، هذا تقصيري، هذا تفريطي، أنا العبد المقصر، أنا العبد، لوم نفسك، اتهم نفسك. ولهذا ينبغي أن ينتبه إلى أن سوء الظن بالله مبني على الجهل بالله والجهل بالنفس، مبني على هذا، مبني على الجهل بالله والجهل بالنفس، لأن من عرف الله حقا بأسمائه وصفاته سبحانه وتعالى أحسن الظن به ولا بد، أحسن الظن به ولا بد. ومن عرف أيضا نفسه حقا بظلمها وجهلها وتقصيرها وتفريطها وأخطائها أساء الظن بنفسه لا بربه. ولهذا عندما يتحرك في الإنسان سوء الظن فليجعله على نفسه الظلومة الجهولة، لا يجعل سوء الظن بربه الحكيم العليم الرؤوف اللطيف المحسن
المنان المنزه عن النقائص جل وعلا.